السلام عليكم. دونك دائما مع لو دوفوار اللي درنا على لا باريتي و حتى على لي زوطر كيسيون. دونك غنبدا بلا كيسيون الاولى. دونك دائما غتلقاوه في لا ديسكريبسيون، يعني اللي ما عندوش سميتو يحاول تجاوبوا عليه قبل ما تشوفوا لا كوريكسيون. La question الاولى سواء ان انتي ناتوريل. دونك ديتيرميني لي نومبر بير اي امبير. بعض المرات كيقول لك étudier لا باريتي. لا باريتي يعني واش بير ولا امبير. بير دونك دائما باش نذكروا بير خصو تكتب سو فورم 2 كا. اذا الله يرضي عليكم، راه ملي كنجي كندير واحد الفيديو ديال ليكزارسيس راه ديجا درت الفيديو ديال لا لوسون. انا باش تجي ما شفتيش لا لوسون ما قريتيش لا لوسون ما غاديش تفهمني مزيان اش كنقول. الا قريتي لا لوسون كيبدا بعدا كيكون عندك في راسك شي حاجه بحال هكا، يعني تقدر تفهم. دونك 2 كا هذا بير، حيت ديما هاد كا كيتبدل، يقدر يكون 2 بلس 1 ولا سي ان اونتي ناتوريل. نضربو في جوج كيكون بير. الا كان شي 1 بلس 1 شايط راه كيكون امبير. ديما بحال 3 بحال 5 هادو كلهم سو سون دي نومبر امبير. La question 1. Donc on dit 4n plus 13. كاينين دي زيلاف اللي كيقولوا لك هذا بير و 13 امبير، بير بلس امبير كيعطينا امبير صحاح. وكاين اللي كيعمل خاص، حيت كنقلبوا ديما على 2 ولكن ما نقدرش نعمل هنايا ب 2. اذا اش كيخصني؟ كيخصني هاد 13 نفرقها ندير فيها 12 بلس 1. علاش؟ باش نقدر هاد الجوج هادو نعمل ب 2. كتبقى ليا 2 ان بلس 6 كنتزد البارونتيز و بلس 1 كيبقى بوحدو ايتيكال 2. هادي كلها غنسميها ك بلس 1. دونك سي ان نومبر امبير. الوغ 4n plus 13 est impair. C'est un nombre impair. هذه méthode مزيانة. Deuxième question. Donc B est égal à 2n cn plus 12. هنا plus 2 pardon. هنا نقدر نعمل بجوج ديريكت. غتبقى لي هنا 3n وهنا 1. دونك هاد 1 ماشي صايط ليا برا. هادي كلها غنكتب عاوتاني 2 فوا كا ولا كا بريم ولا حيت سمينا هنا كا بريم باش تلي حتى شي 1. دونك Cn plus 2 et pair. L'expression 3. C est égal à 2n plus 1 au carré plus 2n moins 1. هنا كاين دي زيلاف عاوتاني كيقولك هذا امبير وليكسبوزون ما كيبدلش لينا لا باريتي. الا كان هذا امبير راه واخا يكون عنده اس اللي بغا كيبقى امبير. كان بير كيما كان الاس كيبقى بير. ما تخلطوش مع داكشي ديال لي بويسونس لو سين. هذا امبير وهذا امبير، الا جمعنا امبير مع امبير كيعطينا بير. وكاين اللي كيدير له ديفلوبمون. غندير هذه ايدونتيتي غماركابل. غير دابا ها الاخطاء فين كيوقعوا. كاين دابا اللي كيدير هكا ا او كاري وهذا خطا، حيت ا هو 2 ان خصني ندير لي بارونتيز بلس 2 فوا 2 ان فوا 1 هي 4 ان بلس بي او كاري هي 1 وهذه راه غتبقى 2 ان موان 1. 2 او كاري هي 4 ان او كاري هي ان او كاري. 4 ان بلس 2 ان هي سي ان 1 موان 1 هي 0. ودابا نقدر نعمل بجوج. كتبقى لي انا ماشي بغيت نتقلب على لو فاكتور كومان كامل وبغيت انا غير نعمل بجوج. كتبقى لي هنا 2 ان او كاري بلس 3 ان صافي. هادي عاوتاني 2 كا سكوند ولا كا بريم ولا كا. الوغ 2 n au carré plus 2n plus 1 le tout au carré plus 2n moins 1 est pair. وهكذا ساليت لا كيسيون 1. نمشي لا كيسيون 2. لا كيسيون 2 عندنا واحد ليكسبريسيون ا كتكتب سو فورم. اذا غنكتبها انا غنحتاجها في لي كيسيون كاملين. 3 à la puissance n plus 3 fois 5 à la puissance n plus 1 moins 9. A
quelle est la parité de nombre 15 à la puissance n plus 1. إذا نحن ما كيهمناش داك l'exposant. On a 15 et un pair. إذا حيت 15 إلا ضربتي جوج في 7 كتشكل لك داك واحد، يعني ديما غير كتشوفو غير هنايا إلا كان 5 ولا 3 ولا 1 ولا 7 ولا 9 راه كيكون ان بير. دونك كيما كان l'exposant ديالو، إذا 15 على puissance n plus 1 15 على puissance n plus 1 est impair. La question B. Montrez que A est égal. إذا خصنا نلقاو في الخط باللي A pardon B A est égal à 9 facteur 15 à la puissance n plus 1 moins 1. إذا أول حاجة الله يرضي عليكم ها ليكسبريسيون اللي كاينة وها ليكسبريسيون اللي بغينا، ماشي غير كنجيو كنجاوب ولا كنجيو نطبلوكا نقول صافي انا هاد لا كيسيون صعيبه نمشي لا كيسيون الاخرى، لا نشوف بعدا غير نحاول. اول حاجه كنشوف بلي مديرين لنا فاكتوريزاسيون باغ 9، اذا كيعملوه بالتسعود. هنا عملوه بالتسعود، هي التسعود كاينه عندي هنا ولكن ما كايناش هنا، نخرج هاد التسعود من هنا نلقاها باش يكون عندي فاكتور كومون. اذا اش غادي ندير؟ انا كننسى دابا هاد ليكسبريسيون، كنهز هادي ا est égal 3 à la puissance n plus 3 fois 5 à la puissance n plus 1 moins 9 est égal. هنا عندي 3 à la puissance n plus 1 plus 2. علاش فرقتها؟ باش نطبق ديك لا بروبريتي ديال لي بويسونس. الا عندي a à la puissance n fois a à la puissance m كنجمع لي زيكسبوزون. انا دابا غنرجع بالعكس، عندي هادي وبغيت نرجعها هكا وخرجت جوج باش الا درت 3 على puissance 2 تعطيني 9 moins fois 5 à la puissance n plus 1 moins 9 est égal. دونك غنخلي 3 على puissance n plus 1 بحال هي n ونفرقها ندير fois 3 على puissance 2 fois 5 à la puissance n plus 1 moins 9. دابا مزيان، دابا ولا عندي لو فاكتور كومون. اذا حيت بين هنا وهنا حيت ناقص كاين الوسط، ماشي انا ما كيهمنيش هادشي كامل كاين هنا. ها هو لو فاكتور كومون هو 9 حيت 3 على puissance 2 هي 9. اذا غندير لا فاكتوريزاسيون باغ 9 فاكتور 3. هنا هاد 3 مع 5 شنو غنطبق عليهم؟ غنطبق عليهم لي بويسونس اللي عندهم لو ميم اكسبوزون. كنضرب لي بويسونس بوحدهم وكنحتفظ بليكسبوزون. هذاك الشيء اللي غادي ندير هنا. اذا 3 فوا 5 هي 15 على puissance n plus 1 كنحتفظ بليكسبوزون بحال موان هنا غيبقى ليا 1 حيت عملت بالتسعود. وهذا الشيء اللي باغي. الا كاع مثلا حصلتي ما عرفتيش هنا، ارجع بالعكس ننطلقوا من هادي وديروا لو ديفلوبمون. ما تقولوش كاع ا ايتيكال، غديروا 9 فوا ديروا لو ديفلوبمون وتخرجوا من هادي وديك الساعه قولوا كتساوي ا. ولكن بانت لي هاد الطريقه هي اللي سهله. نمشيو لا كيسيون اخرى. قال لك on déduire que le nombre a est un multiple de 18. multiple de 18 يعني خصنا نعملو ب 18. دونك اشنو خصنا نديرو؟ on déduire. اذا ما باقيش انا غنخدم بهادي، غنخدم بهادي اللي غتعاونني. دونك 15 باردون. دابا كيفاش غنعرفو ان ملتيبل دو 18؟ كاين دي زيلاف اللي كيقول لك راه سي ان ملتيبل دو 9 صحاح. باش غنعرفو ان ملتيبل دو 18 كنلعب بلي كيسيون ديال ليكزارسيس. لي كيسيون ما كيتطرحوش غير هكاك. في الاول قالوا لي في لا كيسيون ا لا باريتي ديال هاد لو نومبر لقيناه ان بير. ان بير نقصي منه واحد كيولي بير. دونك ان بير موان لي بروبريتي ديال بلوس بحال ديال موان. ان بير موان ان بير بحال ان بير بلوس ان بير كيعطيني بير. دونك علاش هادشي كامل قلتو؟ on a 15 à la puissance n plus 1 moins 1 et un pair. ياك؟ et pair pardon. هذا ان بير وهذا ان بير. علاش؟ إلا كان بير يعني نقدر نكتبو سو فورم دو كا. مزيان. دونك
نقدر ندير 15 على بويسونس ان بلس 1 موان 1 ايكال 2 كا. بغيت تكتب سو هاد لا فورم هادي. الوغ اشنو غيولي عندي؟ ا ايتيكال 9. قلنا هذا كله كتبناه، اذا راه شويه غادي تخربقوا في الاول، غتخربقوا لكن هادشي كله مرتبط بلا باريتي. هنا علاش هذا بير دونك كيتكتب سو فورم 2 كا، وإلا ضربنا 9 فوا 2 كتعطينا كيكون لي عندي 18 كا. الوغ 18 est un multiple de A. دونك ها حنا جاوبنا، باردون A est un multiple de 18. ها حنا جاوبنا على لا كيسيون. اذا حيت بغيت نعمل ب 18 كون كان ليا ملتيبل دو 9 راه من هنا غادي نجاوب، ولكن قلبت باش عرفت بلي 18 هي 9 فوا 2، يعني خصني هذا نردو بير، ماشي نردو نبينو بلي هو بير. وهنا غير لي كيسيون كيبداو يفكروني كيسيون كتعطيني جواب ديال الكيسيون الاخرى. لا كيسيون 3 سوا ام ان. اذا هنا عاوتاني نردو البال لي كيسيون، حيت اللي ما رديتوش ليها البال هي ديك ان بير. الا قريتو لا كيسيون عندكم مزيان قالوا لك ان اي ام سون دو نومبر امبير بجوجهم، وملي هما امبير اش كيعني هذا؟ اول حاجه نستنتجها يعني ان كتساوي 2 كا بلس 1 حيت امبير، و ام غنسميها 2 كا بريم مثلا بلس 1 حتى هي، حيت حتى هي امبير. كون قالوا لي بير غادي ندير غير 2 كا وهذه 2 كا بريم. دونك نمشي نشوف لا كيسيون شنو هي. montrer que le nombre m au carré plus n au carré moins 2 est divisible par 8. دونك نعملو ب 8. هنا اشنو غادي ندير؟ غنعوض ام ب 2 كا بريم بلس 1، ولكن ما ننساوش او كاري حيت كاين اللي عوض ولكن كتنساو او كاري، بلس ان او كاري هي 2 كا بلس 1 او كاري، وهاد موان 2 غادي تبقى. هادي ايدونتيتي غوماركابل غتولي ا او كاري بلس 2 فوا ا فوا بي بلس بي او كاري. هادي عاوتاني غتعطيني 4 كا او كاري بلس 4 كا بلس 1 موان 2. اول حاجه اذا كنشوف بلي 1 بلس 1 هي 2 موان 2 هي 0، اذا داكشي شطبت عليهم كاملين عطاوني 0، ماشي خصها نتبعدا مع هذا. هاد 1 زائد 1 كيعطيني 2، نقص من 2 هي 0. دونك غادي نعمل ب 4، غتبقى ليا كا بريم او كاري بلس كا او كاري بلس كا بريم، اذا غن كا بريم بلس كا بريم كا او كاري بلس كا. مزيان. انا دابا لقيت بلي سي ان مولتيبل دو 4، نورمالمون خص تكون 8 باش نقولوا بلي الي ديفيزيبل باغ 8، يعني خصنا نعملو ب 8. ولكن المشكل منين غنلقى هاد 8؟ خصني او موان بحال كيما في الكيسيون اللي اخرين يكون هذا بير باش نكتبو 2 كا باش نضرب 2 فوا 4 تعطيني 8. ولكن كيفاش غنبين بلي هاد لو نومبر بير؟ الا شفتو فيا في الاول كنت عملت هاد كا او كاري وقلبتها مع هادي. علاش؟ هنا اشنو غادي ندير؟ غنعمل بكا بريم، غتبقى ليا كا بريم هنا بلس 1، وهنا غادي نعمل بكا غتبقى ليا كا بلس 1. علاش؟ حيت هادو دي نومبر كونسيكوتيف متابعين، ولي نومبر دو نومبر كونسيكوتيف لو برودوي ديالهم كيكون بير. هذاك الشيء علاش عملت وعزلت كا بريم و كا بوحدها هنا. باردون كاينه كا بريم حيت كا شكون اللي غيتبعها؟ كا بلس 1 كا بلس 2 كا بلس 3 ان بلس 1 ان. دونك دو نومبر كونسيكوتيف. دونك هذا بير on a k prime facteur k plus 1 est pair et k facteur k plus 1 est aussi pair. pair plus pair كيعطينا pair. 2 plus 4 كيعطينا 6، يعني ديما الا جمعتي pair مع pair كيعطيك pair. دونك k prime facteur k prime plus 1 plus k facteur k plus 1 égale à 2
كسكوند تسميتها كسكوند حيت بيغ يعني نكتبو 2 كسكوند. الوغ إذا غنرجع نكمل هنايا. الوغ ام او كاري بلس ان او كاري، إذا غتعاودو باش تفهمو هادشي مزيان، إيتيكال 4 فوا، إذا هذا كلو كيساوي 2 كسكوند إيكال 8 كسكوند. Alors, m au carré plus n au carré moins 2 est divisible par 8. Donc, نتمنى انكم استفدتوا من الفيديو ونتلاقاو فيديو اخر ان شاء الله.